مشيت لاكسيون شريت هاد اللعيبات الخوت. يا سلام، الناس اللي غادي مسافرين، الناس اللي كيلعبوا sport، الناس اللي خارجه شي pique-nique، غادي للبلاد شاد طياره. المهم هادو شريهم وخليهم عندك، راهم ينفعوا. اجي نوريكم كيفاش كيخدموا وشنا هما. المهم هادو اللي قلت لكم راهم اربعة الفوطات، كنقيسوهم غير بشوية الماء صافي، وكيكبروا كيوليو فوطه كبيره. راهم صايبين من القطن وواعرين الخوت بزاف. الخوت كيف ما العادة ديروا شي قليه، بارطاجيو هذا الفيديو، الناس اللي ما مابونياش مرحبا بها، و surtout صليو على النبي. مشينا. المهم هنا راني ما زربتش الفيديو باش تشوفوا كيفاش ال volume ديالهم كيتزاد، كيوليو فوطات واعرين. انا غادي نمشي نزيد منهم قبل ما يطيروا بيهم. عجبوني بزاف. شوفوا الخوت، هنا حاولت انني نقطعها ولا شي حاجه، ما بغاش تقطع ليا، شاده في راسها مزيان، يعني واعرة واعرة الخوت. هذه تنفعكم مثلا غادي للبلاد، راكم عارفين الطريق ديال البلاد، بنادم عرقان وهادي والصيف قرب. وهادو سيروا خذوهم، راه اكسيون بحال هادشي ديال الصيف كتحطو كيدوز واحد الشهر ولا شهر ونص ما كتبقاش تعاودوا. الي في امان الله، اتهلاو.